ها دكتور، بشر، ايش بيه ابو حمزه؟ عيني ابو حمزة باقي له 3 ايام ويموت. شلون؟ راح اموت ام حمزة وعيني. يلا يلا عيني ابو حمزه، تحمل. هو تحمل. شنو نتحمل؟ غير موت، غير موت. عيني ام حمزه، حققي له امنياته قبل لا يتوفى، ترى ما باقي له غير 3 ايام. ولك اخذيني اخذيني، انا مش مثل هذا وجهي، قلت ما راح اطول، تدري. اقول لك حبيبتي، مشتهي فاصوليا وتمن، بس لا تحطي لها ثوم، خاف النمر بالبطانيه يشرد. اي حبيبي صار. حبيبتي، اقول لك مشتهي دولمه، ما باقي لي بس يوم واموت. اي حبيبي، مو تدلل. حبيبتي ام حمزة، مشتهي دجاجه سويها تشريب احمر. اي تدلل، والله كثر طلباته، غير يموتون نخلص. حبيبتي ام حمزة، هاي اخر ليلة لي واموت، مشتهي سمكة شوي وعليها دبس الرمان. اقول لك، انت تريد تموت تتنسى؟ اريد اروح انام، باكر اقعد من الصبح، وراي لطم ودفنه. bye bye، هناك نلتقي بالجنه.